Bonjour, مرحبا بكم sur ma chaîne Brinsa Kitchen. Vu que la Saint-Valentin عيد الحب راه قريب، راح ندير لكم des recettes spéciales هاد la semaine. و la recette تاع اليوم ça sera cheesecake ب l'avocat و bien évidemment على شكل قلب لهذه المناسبة. راح نعطيكم المقادير juste après mon intro. Pour la base تاع تشيز كيك تاعنا نسحقو مغرفة كبيرة تاع زيت زيتون، 25 غرام تاع لوز ماشي مقشر ب la peau تاعه، اللي ما عندهمش ميزان قيس زوج مغارف كبار معمرين. وراح نسحقو زوج حبات تاع التمر تاني، و10 غرام تاع جوز الهند، noix de coco râpée قيس زوج مغارف كبار معمرين. و pour la crème à l'avocat راح نسحقو مغرفه كبيرة تاع زيت الزيتون. و les ingrédients كيما العادة تلقاوهم مكتوبين لتحت في la barre d'infos. نسحقو تاني مغرفه كبيرة تاع العسل معمره مليح، نسحقو حبه citron تكون متوسطه القارص، نسحقو 40 مليلتر، وحده avocat تكون طايبه مليح تاني la taille moyenne. هنايا juste باش نوري لكم l'avocat كي تنحوه من الشجرة ولا تشروه حبه خضراء، خلوه de côté واحد السمانه ولا 15 يوم باش يطيب لكم ويولي هاد la couleur تاعه كحلة. تما تنجمو عاد تاكلوه وتحلوه. و toujours كي تحلوا الحبة تاع l'avocat tout de suite après ديروا لها القارص. تشيز كيك راح نخدمو بهاد l'emporte-pièce على شكل قلب، sinon تقدروا ديروا un emporte-pièce مدور لا حبيتو ولا واش عندكم في الدار. انا راح نخدم ب le hachoir تاعي de préférence باش نرحي كلش. حطيت les ingrédients الوالا تاعي تاع la base de cheesecake، اللوز وال noix de coco التمر و l'huile d'olive، وراح نرحيهم حتى يولوا لي بودره شاده روحها كيما راكم تشوفوا ال résultat. واحد دقيقة رحيتهم. ودوكا نجيب طبسي نحط فيه l'emporte-pièce تاعي en forme de cœur ونحط la base تاعي لداخل، نسيي نسقمها نبلاطيها هكا ب la cuillère، la petite cuillère باش تساعدني في le travail. نبلاطيها كاع على حساب l'emporte-pièce تاعي. سيو كيفاش ديروا كاع جوايه متساوية. وراح ندخلوه هكا au frigo le temps لي نوجدو la crème تاع l'avocat تاعنا. Alors راح نوري لكم ma méthode باش نحل l'avocat، la méthode la plus simple. حلوة en deux بالموس، من بعد حركوه كيما درت وقسموها en deux، و le noyau باش تقلعوه ضربوه خطره واحدة بالموس يتنحى لكم facilement. فوتو الخدمي autour تاع l'avocat كاع le tour تاعها، ومن بعد جيبوا une grande cuillère، une cuillère à soupe، ورفدوا كاع l'avocat تاعكم وحطوها directement في le hachoir. راح نكمل نخدم به ونزيد le reste des ingrédients، يعني l'huile d'olive وال citron هو الاول فوق l'avocat قلت لكم باش يغاردي la couleur verte، والعسل باش يعطينا un goût sucré parce que هاد تشيز كيك درناه sucré. ونرحي le tout لمدة دقيقة باش تجينا une bonne crème d'avocat. Une fois ما كملنا نخرجوا الطبسي تاع la base de cheesecake تاعنا ونحطو فوقو la crème d'avocat، toujours ب la petite cuillère نسقمو la surface، نسيو كيفاش نديروها un peu lisse. وراح ندخلو هكا لمدة ساعة في ال congélateur. L'emporte-pièce خلوه معاه. بعد ساعة نحو le cheesecake sucré تاعنا، نفوتو le tour بالموس باش يجينا le démoulage facile. نسيو كيفاش نحو délicatement l'emporte-pièce بلا ما نخسرو le cœur تاعنا. ودروك je vais décorer le dessus بتلت حبات تاع لوز tout simplement. Vraiment يجي بزاف بنين هاد le cheesecake sucré à l'avocat. سيوه وروحوا ردوا لي الخبر لتحت في les commentaires. Et voilà, رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم la recette que راح تسيوها. Surtout ما تنساوش تخليو لي un petit like، abonnez-vous الا مازال ما اشتركتوش في القناة، activez la petite cloche, c'est très important باش تجيكم notification كل ما نبوبلي une nouvelle vidéo. رواحوا تابعوني على مواقع التواصل الانستغرام والفيسبوك، نبارطاجي plein de photos de mon quotidien plus les photos de recettes اللي نديرهم. Je suis plus présente على الانستغرام، نخليهم لكم مكتوب لتحت في la barre d'infos، ونتلاقاو dans une autre recette.